جوية سيدي سعدة، رانا رايحين صلاة السمار، مازالنا طريق. Bon رانا غاية ça va. L'énergie. تاع اليوم fort كان تاع المرة اللي فاتت. ومازال قدامك مازال. Toujours matériel GoPro numéro 4 مع saison 4 اللي رانا فيها اليوم. رانا في بلاصة ما شاء الله روعه منا. نوريك جاني منا نوريك بلاصة عبد الله اللي ما جاوش اليوم. فلومي فلومي فلومي. الواد ناشف. الواد ناشف ما شاء الله. الواد ناشف هذا في المشتى يتعمر. غابة الزيتون. غابة الزيتون. تركتور يحرت. Toujours. وعلي. والله ما شاء الله خرجت على اليوم الله يبارك. ان شاء الله دائما الجمعة ان شاء الله رانا هنا. ان شاء الله يا ربي. نكون كاع معروضين باش تحضروا معنا. بيت غيزان ماذا بينا ال groupe يزيد يكبر. Normalement oui. صعب destination نديروها تبعوها. تبعوها وبعيدة وعينه و6 تاع الصباح، 6 تاع الصباح. شوية شوية واحد 6 تاع الصباح. ما تنوضوش على 26 كيما واحد ناض اليوم على 6:15 و20 جاي يتقرد. دار لهم ال retard. سموه بالهواري. سموه بالهواري. Jamais درت هنايا.